في بداية تجربة معتمد جمال مع الزمالك، كان في نقد كبير جدا بيتوجه للراجل ده، وناس شايفاه انه مدرب معقد، وناس شايفاه انه مش قد الضغوط والمسؤولية اللي عليه، وناس تانية مستنية أول تعثر عشان تشمت فيه. ولكن السؤال المهم دلوقتي، ليه النقد ده اتحول فجأة لثناء وشكر لمعتمد جمال؟ وهل النتائج لوحدها كفاية إنها تغير التقييم بالشكل الجذري ده؟ الإجابة بكل تأكيد هي لأ، لأن الزمالك وقتها كان بيعاني من غيابات بالجملة في الفريق، وفترة بدنية صعبة جدا، ولاعيبة لسه خارجة من مشاكل مع الإدارة بسبب المستحقات. ومع ذلك الفريق بدأ يتحسن ماتش ورا ماتش، واللي غير الصورة فعليا مش بس الفوز، ولكن اللي غيرها بجد هي التفاصيل التكتيكية اللي بدأت تظهر بوضوح تحت قيادة معتمد جمال، والتدخلات المثالية أثناء المباراة. يعني مثلا تغيير شيكو بنزا قدام بيراميدز، وتغييرة أحمد ربيع برضه هو اللي جاب الجول، وتغييرة فتوح قدام حرس الحدود سجل هدف وعمل يعني تغييرة عبد الله السعيد قدام كايزر تشيفز برضه هو اللي سجل الجول. التدخلات كانت بتغير شكل المباراة بالكامل، وجمهور الزمالك بكل تأكيد فاهم كويس المدير الفني اللي قدامه ده بيعمل ايه على الخط. هل بيكون واقف بيتفرج زيه زينا، ولا ملوش تأثير زي نيك فيرا كده مثلا، ولا مدرب قاري الجيم بشكل كويس ومذاكر ومحضر للخصم اللي قدامه؟ ويعني مباراة سيراميكا كانت هي النقطة السوداء في صفحة معتمد جمال معانا، لكن كلنا عارفين أحداث المباراة دي. غير كده الفريق ما شاء الله في تحسن مستمر، وواضح جدا إن في شغل مدير فني بيحصل جوه الملعب. وأهم نقطة بالنسبة لي كان التحسن البدني. لو تلاحظ كده يا عزيز الزملكاوي، هتلاقي إن الزمالك بقى بيقدر يخلص ماتشات في الدقايق الأخيرة، وده اللي حصل بالظبط قدام حرس الحدود وزد، وحتى كمان قدام بيراميدز اللي قدرت تعمل عليها فرص كتير جدا وفي آخر 10 دقايق من المباراة. وفي الحقيقة برضو دي مش صدفة، ده شغل مدير فني وشغل جهاز فني بالكامل بيحصل جوه الملعب. وبصراحة يعني واضح جدا شغل الراجل ده في ماتش بيراميدز. مثلا معتمد جمال نجح انه يعزل خطوط بيراميدز بالكامل، سواء بقى في الضغط او كمان في المراقبة مان تو مان على نص ملعبه، وكمان أجبرهم إنهم يلعبوا على الأطراف وراح حافل منطقة الجزاء ب5 مدافعين. كمان معتمد جمال قدر يستغل تجميع اللعيب في جبهة أحمد فتوح وبنتايج، وقدر يخلق لبيزيرا مواقف تفوق في المساحات. وكل ده بيقول إن في دراسة للخصم وحقيقة، وفي تنسيق واضح مع محللين الأداء في الفريق. وأكتر حاجة جميلة في معتمد جمال إنه بيحسبها فن، بس ما بيحسبش مثلا هجوم الجماهير عليه ولا مكانته عند الناس. بيعمل الصح اللي هو شايفه حتى لو هيتشتم بسببه بعد المباراة. قرار مثلا إشراك محمد صبحي من بداية المباراة قدام فريق ضغط عالي زي بيراميدز كان قرار جريء جدا منه. لو الماتش ده مثلا تخيل معايا كده إنه انتهى بهزيمة، كان الكلام هيبقى قاسي جدا عليه. لكن هو قال أنا قدامي خصم بيلعب بضغط عالي، محتاج حارس بيعرف يلعب برجله بشكل كويس، بيبدأ اللي هو الهجمة من تحت ويقدر يوصل كرات طويلة على راس المهاجم. المحطة بتاعتي هو ناصر منسي، نفس الفكرة في تغيير تشيكو بانزا. لو النتيجة دي اتغيرت بعد نزوله، كان الاتهام هيبقى بشكل كبير عليه مدرب غبي ومبيتعاملش مع أخطائه. والمطرشم ده لسه ملبسنا جون في مباراة، لكن المنافس كان ضاغط وسايب مساحات كبيرة في خط الباكات بتاعته، وخصوصا محمد الشيبي، فبالتالي محتاج سرعة في التحول. شيكو بنزا نفذ الدور ده على أكمل وجه، وحتى دفاعيا فهو كان موجود بقوة كمان. يعني أي حد فاهم كورة هيشوف إن القرارات دي كانت صح فنيا جدا من معتمد جمال. وده باختصار كده عزيز الزملكاوي، لأن المدرب بتاعنا اشتغل على الخصم، شاف نقطة قوته ونقطة ضعفه وحط أفكار مناسبة ليها، واختار اللعيبة اللي تقدر تنفذ الأفكار. ومن أهم أسباب الانتصارات في الفترات الأخيرة من وجهة نظري لو الجواز المعاون لكابتن معتمد جمال. أولا يا معلم، التطور البدني رغم ضغط الماتشات، الفريق ما شاء الله بقى واقف على رجله ال90 دقيقة، ده واضح من خلاله مدرب الأحمال في توزيع الدقائق على بعض اللعيبة. ثانيا التطور التكتيكي وقراية الخصوم، ده شغل جماعي ما بين معتمد جمال وإبراهيم صلاح ومحللين الأداء، اوعى تنسى الكلام ده. ثالثا جاهزية حراس المرمى وتقليل الأخطاء، وده يرجع لمدرب الحراس بتاعنا. ورابعا الجهاز الطبي وسرعة عودة المصابين في وقت صعب جدا. ومع كل ده يجي دور مهم جدا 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 لكابتن عبد الناصر محمد، اللي من خلال هدوء وخبرته وقدرته قدر يسيطر على اللعيبة ويحافظ على تركيزهم. ولكن حذاري ثم حذاري، حذاري التهاون في أي ماتش من الماتشات الجاية، سواء شباب بلوزداد أو الدوري يعتبر في مراكز الهبوط، هيموت نفسه على نقطة منك. لازم تنزل المباريات دي كلها ضاغط بكل قوتك، يعني أي بنط هيفرق معانا.
فحياة أو موت، فإن شاء الله يكون من نصيبنا. ولكن لا قدر الله لو حصل أي تعثر، يعني ده هيبقى يعني هتبقى بشكل كبير جدا هتأثر على مطوشة الزمالك. هتمنى بقى من كابتن معتمد جمال إنه يبدأ يصلح مشكلاته وسلبياته في الماتشات اللي فاتت في الفترة الأخيرة دي. طب ليه يا كابتن؟ هقول لك على طول، بسبب إن معتمد جمال في الفترة الحالية معلهوش ضغط جماهيري كبير، مفيش أي نقد من الجماهير، بل بالعكس الجماهير بتشكره وبتحبه وبتقدره على المجهود اللي بيعمله مع الفريق دلوقتي، ويعني إن هو أحسن مدير فني يمسك الزمالك في الفترة الحالية. فبإذن الله نقاط مهمة جدا، وهي إنك ما عندكش مشكلات كتير أو ما عندكش سلبيات كتير في الفريق. يعني لو كان عندك 10 مشكلات مثلا، فأنت دلوقتي عندك مشكلتين بس. فمن وجهة نظري سهل جدا إن أنت تبدأ تعالج في المشكلات دي كلها، لأن باختصار هما مش كتير. من وجهة نظري برضو أنا شايف إن أكبر مشكلة بتواجه الزمالك في الفترة الحالية أو الماتشات اللي فاتت عموما هو ضياع الفرص السهل، أو أنت توصل للمرمى كتير بس ما بتسجلش أهداف. وشوفنا طبعا كل ده في مباراة المصري وكمية الفرص اللي ضاعت مع بداية الشوط التاني. فوصلنا كتير جدا على المرمى، ولكن ضيعنا كتير جدا وبنضيع كتير جدا. وشوفنا كنا إضاعة ناصر منسي للكور. فيعني ناصر منسي بصراحة يعني بيقدر يسجل كتير، ولكن برضه يعني بيضيع كتير جدا وفرص سهلة كلها. فبرضه الناس اللي بقالها كتير ما بتلعبش، يعني واحد مثلا زي الجزيري ده بياخد ماتشات، واحد كمان زي الجفالي ده. وبصراحة ما اعرفش احمد الجفالي ده مختفي ليه عن المشهد تماما كده، رغم ان هو عادي جدا يتدرب معانا ويشارك في التدريبات معانا. ولكن بصراحة ما اعرفش يعني ده هيكون انسب بديل لاخوان بزيرة، احسن كمان من عدي الدباغ، ولاعب مهاري قوي جدا كمان. يا جماعة اللعيبة الناشئين اللي كانوا بيشاركوا في الفترات اللي فاتت وما بقيناش بنسمع عنهم حاجة، يعني واحد مثلا زي يوسف الفرنسي ده، يوسف وائل مش بيشارك معانا أو حتى مش بيتدرب معانا ليه؟ لاعب كويس جدا وينفع إن أنت تعتمد عليه في الماتشات اللي جاية، خصوصا يعني أنت ما عندكش غير أحمد ربيع في المركز ده. وكذلك الأمر مع اللاعب أنس وائل برضه، لاعب زي ما ده معرفش مش بيشارك ليه، رغم إن هو أنسب بديل لإخوان بزيرة ومهاريا قوي جدا. وأيمن أمري عبد العزيز اللاعب اللي لسه مسجل هاتريك في نادي الاتحاد ده برضه، يا جماعة لازم نبدأ نديله ماتشات ويبدأ إن هو يدخل معانا في السكواد بتاعنا شوية. مهم جدا بقى الفترات الجاية إن أنت تاخد كل الماتشات بماتشه. يعني عندك الخصم الجاي مثلا شباب بلوزداد في نص النهائي الكونفدرالية، خصم صعب جدا من وجهة نظري، وعامل سلسلة انتصارات يعني تقريبا 3 فوز على التوالي، كمان بينافس على يعني الكونفدرالية. ويعني بإذن الله تكون مباراة سهلة، وبإذن الله نفوز فيها بشكل كبير جدا، وبإذن الله تكون الكونفدرالية من نصيبنا بإذن الله. وهنتكلم بإذن الله عن المراجعة النهائية عن فيديو الكونفدرالية. وبس كده، دي كانت حلقتنا النهاردة. فمنساش تدعمونا بلايك ومتابعة وتصلوا على النبي أهم حاجة، وتكتبوا لنا كده في كومنتات ايه أكتر حاجة عجبكم في الزمالك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.